السلام عليكم متابعينا الكرام، مرحبا بكم كما العادة عند محل بوتيك حسنه في سطيف. Bon، اليوم على بركة الله الفيديو تاع les robes kabyles، presque الفيديو هذا الاول، parce que كاينين presque واحد زوج ولا ثلاث فيديوهات فيهم ال robe kabyle وفيهم الحفه تاع الشاوي. الفيديو هذا غير تاع ال style اللي جايين les modèles في ال chargé. Bon، la livraison راهي عندنا متوفرة 50 ولاية مجانا ثاني من عند المحل. Les tailles كاينين presque من 38 حتى ل 48، كاينين des modèles 50 52، كاينين des modèles حبات 52. حنا رايحين في الفيديو هذا نعطي لكم les couleurs والسلعه اللي راهي عندنا disponible في ال magasin. على بركة الله نبداو بالموديل الاول. هذا الموديل كامل راكم تعرفوا هذا الموديل، إيه رانا درنا له ال prix 1450، 1450. Voilà، فيها البرنوس، voilà عليكم. هاي جاب الفوطه، فيها تاني الفوطه ديالو، هاي كاينه هذه الفوطه، بسم الله. Voilà، هاي لكم الفوطه، وهذه تجي la robe من تحت. Voilà، هذا الموديل فيه trois pièces، فوطه، قندوره وبرنوس. هذا دار 1450. Les couleurs كاين عندنا هذه في ال vert d'eau، voilà كاينه هذه عندنا في ال noir. ال modèle هذا او يلبس 38 40 42 فقط. Voilà، هذه في ال noir، بسم الله. كاينه ثاني عندك منا، روح لي منا تشوف، كاين هذا في ال bleu. Voilà، كاين هذه في ال bleu، وكاينه هذه جاية في الموطارد. Voilà، هذه هكذا وتلقي معها حوايجها، الفوطه، البرنوس. Voilà، كاينه في ال blanc cassé، وفي ال blanc cassé الله يبارك ما شاء الله. شوفي الله يبارك، خدمة ب les galons، حاجة ما شاء الله. l'évasé تاعها كبير الشباب. شوفوا ال vert تاعها، شوفي الله يبارك في ال vert، ها. Voilà، هذا هو الموديل الاول تاع 1450. نروحوا دركا ال deuxième modèle، هذا يدير 1350، 350، 1,350,000. هذا فيها روب وبرنوس، هاوليكم البرنوس. Voilà عليكم البرنوس كيف يجي مخدوم ب la capuche، مخدومة مطروزه ب les galons. Voilà la robe، شوف ال style تاع la robe تاعها كيفاش جاية évasée. هاي نحكم من ثما باه نعطيكم l'évasé، هاك شوية لهنا باه يجي. Voilà، هاليك l'évasé ديالك كيفاش جاي. هذا موديل جاي style évasé chargé ما شاء الله. Voilà، نعت لها منا les manches، تشوف ال style تاع les manches، يعطيك الصحة. كيف كيف في الظهر كيفاش جاية مخدومة. Voilà، هذا الموديل تاع 1350. Les couleurs واش فيه؟ كاين هذه ال bois de rose، هذه voilà كاينه عندنا في ال blanc cassé، هذيك ال blanc cassé ديالها. Voilà، toujours في ال évasé، حاجة ما شاء الله. كاينه عندنا هذه في ال vert drapeau، كامل مخدوم من avant arrière. Voilà، ها هذيك في ال vert drapeau، هذه 1350. كاين هذه ها في ال vert d'eau، شوف ال vert d'eau تاعها الله يبارك، شوفي الله يبارك ما شاء الله. 1350، la livraison gratuite من عند المحل. Voilà، وكاينه la couleur الاخرى في ال noir، هذيك la couleur التالية في ال noir. Voilà، هادو 1350. نروحو لل troisième modèle يدير 1250، 1250، فيها trois couleurs، بسم الله. فيها ثلاثة كاع les couleurs. هاي بالبرنوس كيما على الموديل الاخر، كيما les modèles كامل تاني. هذيكم كيفاش جاية ال style تاعها، les manches bien sûr. Voilà، نعت منا les manches باه يشوفوا. Voilà، bien sûr تاني في الظهر تجي مخدومة. هذه راهي فيها trois couleurs، كاينه هكذا في ال blanc cassé، كيما هذه ال blanc cassé presque تلبس عندك من 38 حتى ل 48، وفيها في ال vert، كاينه هكذا في ال vert، في ال vert drapeau. Voilà، و bien sûr كاينه هذه la troisième couleur ال vert d'eau تاعها. هذه جاية مش évasée، شوف كيفاش جا الفصاله تاعها. Voilà، فصاله droite، هذه ماشي évasée. نروحو ال modèle ال quatrième، هذا الموديل الرابع هذا. Voilà، هذه دارت 1150، 1150. نعطو لكم الموديل bien باه تشوفوا. ها كيف كيف، ما جايش évasé بزاف. voilà، toujours بالبرنوس، les galons، modèle تاع خيشه يقولوا له هذا، parce que كاين هنا واحد ال galon جاي بالخيشه. voilà، هذه دير 1150، كلاسيك باهيه، خدمة fini. اللي ما تحبش la manche بلا mousseline بال tulle، ندير la manche هنا بالساتر. فيها les couleurs هذه ما شاء الله. عندنا كاينه هكذا في ال jaune. voilà، زيد لي هذيك نعت لهم ال noir ديالها، هذيكم في ال noir. شوفوا les couleurs، حاجة ما شاء الله. فيها ثاني كاينه في ال vert، كاينه هكذا في ال vert. voilà، ال vert drapeau monsieur. كاينه، قدم شوية لهنا، قدم لي لهنا شويه. voilà، كاينه عندنا هكذا في ال bleu roi. شوف لي هنا ال bleu roi، ان شاء الله يبارك. كاينه في ال bleu roi وكاينه في ال blanc cassé. كاينين ثاني des modèles عباك من داك يكونوا les couleurs تاعهم كامل شغل ال jaune، ال noir. كاينين des couleurs لا غالب من داك يخلصونا في الحانوت. هذه في ال blanc cassé. voilà، تفضل. كيما هذا الموديل هذا، هذه الموديل هذه دير 1150. بقات لنا الحبة الاخرى هذه تاع ال blanc. voilà، بقات لنا فيها blanc. وكاين ثاني هذا الموديل هذا في ال évasé هذا، بقات لنا فيها عندنا ال jaune وال vert. mais تدخل les couleurs، يدخلوا فيها ال blanc، يدخل فيها ال noir، فيها بزاف les couleurs. هاي تجي la robe évasée، شوفي كيفاش ال évasé تاعها، الله يبارك. هذه الفوطه تجي، هذه تجي الفوطه تجي لاصقه، هذه مش كيما الموديل الاول الفوطه وحدها، هذه تجي لاصقه الفوطه. voilà، الحزامه والبرنوس من الفوق. voilà، نوريكم البرنوس. هذا الموديل يدير 1150، 1150 مليون و150. voilà، فيها ال vert وكاينه عندنا ثم في ال jaune. voilà، نعت لهم هذيك ال jaune. voilà، وهذا الموديل اللي راهم يسقسونا عليه بزاف les clients، هذه تاع 490، راهي دخلت لنا la gamme couleurs، فيها 9 les couleurs ما شاء الله. هذه الفيديو الجاي ان شاء الله نبداو لكم بها، نبدا لكم نعطي لكم les couleurs تاعها. la manche تجيب ال tulle 3 quarts، حاجة ما شاء الله. بلا ما نساو عندنا les accessoires كاين هنا، جبنا جبين، جبنا ال parure تاع la robe kabyle. voilà، مرحبا بكم ان شاء الله. يعني العروس اللي تجي عند محل بوتيك حسنه، ن garantir لك 100% التصديره تاعك كلش من عندنا باذن الله. اقصدينا ولا تواصلي معنا، بربي ان شاء الله ما راحش تندمي. مرحبا بكم، سلام.